السلام عليكم يا جماعة. اليوم جيناكم يا جماعة رايحين نحكيو لكم يا جماعة على كيفاه دير تأمين سفر كيما نقولوها ليك. ما تروح لا agence de voyage، ما تروح حتى لبلاصة يا جماعة. نتا بعد دير التأمين سفر تاعك، l'assurance de voyage. ما تروح l'agence de voyage، ما يدي فيك، ما تقول ودا فيا، ما تقول وين. يعم لي يا جماعة بلي راهم يعطاوكي، راح تلقى بزاف des commentaires في الفيديو هذا يقولوا لي علاه تحلب وعلاه تهضر وعلاه هكذا وعلاه، و normalement ما تهضرش الحوايج هادو حوايج كيما نقولوا هادي تاع اسرار عمل، و normalement ما تهضرهمش. و هادي يا جماعة بالكارت الذهبية تاعك، شفت بالكارت الذهبية تاعك بعد تقدر تسلك لروحك، بعد راك من الدار، بعد راك من الدار، بعد في التليفون تاعك ولا في ال PC تاعك، ولا تدخل لك la carte ذهب. وندوك نعت لكم يا جماعة كيفاه ديروا، كيفاه ما تطيحوش في الغلطات بزاف. الشركة هذه يا جماعة اسمها مصير في، هذه معروفة يا جماعة في الجزائر. ها هي يا جماعة نعت لكم كيفاه. هاي la carte تاع بريد الجزائر يا جماعة. هنا دايرين promotion économiser 15% sur votre assurance de voyage، نحي لكم 15% يا جماعة. كاينين بزاف حوايج تأمين على l'essentiel. شركة جماعة راهي شركة مليحة بزاف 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 وتنحي عليك تعب بعد يا جماعة. يا جماعة نعت لكم برك كيفاه تسجلوا يا جماعة، كيفاه تدخلوا ما تغلطوش يا جماعة. هنا اللي عنده carte crédit، ال carte crédit اللي ساكن على برا ولا اللي ساكن par exemple à l'étranger وحاب يدير assurance de voyage ولا تكون عنده carte internationale والله يتكل هنا جماعة. ويا انا حكيت على جماعة، على جماعة تاع الجزائر يا جماعة اللي يسلكو بالكارت الذهبية تاعو، بال carte CCP. يتكا جماعة لهنا، يتكا لهنا جماعة، يدخل دوك تتكا لهنا جماعة، تجيك الكارت الذهبية، تجيك لهنا vous allez souscrire votre assurance de voyage avec paiement en ligne، avec paiement en ligne يا جماعة. راني قلت لكم avec paiement en ligne. وعن بالي les agences de voyage بكرة رايحين يسبوني ورايحين يعطاكيوني يا جماعة، parce que درت هادي déjà من قبل ودرت زعما حبيت ننشرها في الفيسبوك وما خلاونيش يا جماعة les agences de voyage بال signal. المهم يا جماعة هنايا تتكا j'accepte conditions générales، non j'accepte conditions générales، je confirme ma présence en Algérie. هادي يا جماعة لازم تتكاو يا جماعة عليها. identification، تكتب اسمك normal يا جماعة، اسمك نقمتك جميل. انا عندي لكم تما شغل باه نعت لكم برك كيفاه تسجلو، كيفاه ديرو la date، تحط la date جميل. نكتب هنا par exemple سعيد. date de naissance يا جماعة، نحط la date de naissance تاعي، نحط la date de naissance تاعي يا جماعة. هنا نديرو 90، نديرو هنا par exemple janvier، le 1er janvier par exemple. L'adresse par exemple اللي يسكن هنا، par exemple انا درك راني في قسنطينة، ندير قسطنطين، ندير قسطنطين، commune de قسطنطين يا جماعة، commune عين باسم، عين حدي، عين كرشة. هادو les communes يا جماعة، هادو les communes. عيون ترك إي اس نديروها commune قسطنطين. جماعة باه ما تغلطوا فيه حتى حاجة. ومن دارك بعد ولا راك في الترامواي ولا راك في الترام اخويا، دير l'assurance de voyage تاعك normal خلاص. Par exemple راك ماشي راح دير demande visa تاعك في الطريق، بعد دير l'assurance de voyage تاعك PDF، تروح عندك وتقول له هاك امبريميها لي منه. استنى نشوفو le commis تاعنا جماعة. اسمعين هذا وين كنت نشوف فيها، وين هي الخروب. الخروب هنايا نتكاو suivant جماعة، نتكاو suivant l'étape الثانية جماعة. هنا l'étape الثانية جماعة تولوا تغلطوا جماعة. جميل، 90، نعاودو لوحايد تاعنا جماعة. هنا درنا 90، درنا 90 يا جماعة، نحطو 90. وعلى حساب نتوما la date de naissance تاعكم، ماكمش لازم تحطوه كيما انا هنايا. Le premier هنا قسطنطين، adresse الخروب، هنا la ville قسطنطين، la ville. تعاود تكتب le mail تاعك، تكتب le mail تاعك هنا، تزيد تعاود تكتب le mail تاعك هنا. l'assuré قالك l'adresse تاعنا راهي غلطة جماعة. دوك نشوفو كيفاه نعاودو قسطنطين، نخليو قسطنطين هنا. التليفون هنا نخليو ال numéro de passeport هنا، délivrer نديرو le 17، نديرو le 15، le 15 délivré le 15، délivré par en Algérie par le الخروب هنا دير la date تاع la voyage تاعك يا جماعة، la date تاع le voyage تاعك، date début de voyage. هنا نديرو par exemple la date تاعي تاع le voyage نديروها le 20 le 20، destination France par exemple ولا Espagne، ولا Espagne، durée du voyage 10 jours. نتكاو نديرو le captcha هنا، هاي هنا قداه تسلك، هاي le montant 163,000 يا جماعة. Le montant تتكا لهنا، تكا هنا télécharger le devis، تكا تشوف le devis تاعك قداه ولا هنا. دوك نعزو لكم يا جماعة وتشوفوه بعينيكم يا جماعة. هنا تسقام لك 163. في les agences يحسبوا لك حتى فيه، يحسبوا لك فيه حتى par exemple حتى ال 400. انا كيما كاع نشوف فيهم حتى ال 400، 400، 500 يسلكوا فيها. Prime ال prime total 163,000. يحسبوا لكم فيه 100 كنشوف في les agences de voyage يحسبوا فيه حتى ل 300، 350، 250، يديو فيهم حتى ل 200,000. نعاودو واحد يا جماعة، le montant كيف تسلك مصير اونلاين يا جماعة، تسلك اونلاين يا جماعة. كي تحب تسلك تتكال على الكارتشا تاعك، كي تحب تسلك par exemple la carte de CCP تاعك، la carte ذهبية تاعك، تتكال هنا payer avec CCP، تتكا تحط. ال numéro تاعك، le mot de passe تاعك، تحط تسلك بعد تهز الواحد تاعك l'assurance de voyage تاعك. وجماعة abonnez la chaîne، بربي ان شاء الله راني راح نجيب لكم plaisir جديد، plaisir جديد، plaisir جديد، plaisir جديد. abonnez ونعت لكم، والفيديو الجاي راح نعت لكم كيفاه دير يا جماعة. abonnez la chaîne، abonnez وديروا j'aime يا جماعة la chaîne، راح نعت لكم حوايج بزاف ملاح. abonnez la chaîne، والفيديو الجديد يا جماعة راح نقول لكم كيفاه ديروا le billet d'avion تاعكم باطل باطل باطل، دورو ما تسلكو باطل. abonnez يا جماعة la chaîne، abonnez la chaîne، abonnez la chaîne، وديروا j'aime يا جماعة. هيا bon courage، وديروا les j'aime يا جماعة و abonnez. هيا تهلاو في رواحكم، هيا جماعة صحة، وتفرجوا الفيديو.